السلام عليكم لي زامي، كي دايرين بخير الصحه؟ معكم ابراهيم مغاو. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نديرو لا كاتريام اكزرسيس بيان سور ديال لي زيكواسيون ديفيرونسييل. هذا ماخوذ من السيسيون نورمال ديال هذا العام، يعني 2021. L'exercice dit que soit θ1, θ2 appartiennent à R étoile fois R. يعني θ1 appartient à R étoile, θ2 appartient à R. Et soit l'équation différentielle V0 égale à 1, V' est égal à moins θ1 au carré V de t plus sinus de V3, V à la puissance 3 de t sur 1 plus V à la puissance 2 de t fois l'arc tangente de θ2 et la V à la puissance 3 de t avec t supérieur ou égal à 0. كما كتلاحظوا الاخوان، باش غير تقرا هاد ليكواسيون ديفيرونسييل كتلقى واحد لا ديفيكولتي، يعني كتلقى واحد الصعوبه باش غير تقراها، يعني ولكن راه الصراحه اقسم بالله الا الجواب راه فريمون سامبل بحال لي زيكزارسيس اللي درنا قبل. يعني هذه غادي تكتبها على شكل، يعني بلاصه الفيديو تاعي غادي دير عاوتاني اكس، وغادي تبين بلا نو اف كونتينيو لو كان مون بليس ديالي الى اخره. جلوبال نفس الشيء، كتشوف هنا راه لا ميم شوز. قال لك لوبجيكتيف ديال ليكزارسيس هو مونطري كو لو بوين ديكيليبر زيرو، مونطري كو لو بوين ديكيليبر زيرو de cette équation est exponentiellement stable. يعني زيرو هي point d'équilibre exponentiellement stable. Si θ1 au carré est supérieur strictement à delta ou la valeur absolue de delta 2. عفوا. باش توصل هاد لا كيسيون خصك تدوز من مراحل. يعني اولا خصك تبين وعطاك لي زانديكاسيون. لانديكاسيون مونطري كو اولا ليكزيستونس ديال السوليسيون ماكسيمال اللي هو ايغ بلس، يعني المجال البوزيتيف. Et donner l'expression de V de t en fonction exponentiellement θ1 au carré de t. Ensuite, utiliser le lemme de Gradwell pour trouver une majoration exponentielle de la valeur absolue de V de t. يعني خصك تبين la solution existe, l'existence est globale, puis اعطيني واحد الكونديسيون اولا واحد لا فورمول ديال لا سوليسيون، من بعد غادي تعطيني واحد الماجوراسيون ديال في دو تي في الاخر. غادي تبين ليا بانه هذه الي اكسبونونسيون ستابل، يعني داك زيرو. سي خصك تلقى هاد لا كونديسيون، الا لقيت هاد لا كونديسيون راه الجواب ديالك فري. مزيان. يعني بروميير ايتاب هي مونطرون كو مثلا ليكواسيون ديفيرونسييل. نديرو ليكواسيون ديفيرونسييل ياك. ليكواسيون ديفيرونسييل admet une solution بحال ليكواسيون ديفيرونسييل اولا البروبليم ديال كلشي بحال admet une solution globale R plus V. هذا هو ولا هذه هي البروميير ايتاب ياك. سوا يعني هادشي كامل سوا في بريم دو تي، هنا خدامين في بريم دو تي تيغال نفس الشيء اف دو تي في دو تي افيك اف كتمشي لينا من ار بلس ياك ار بلس فوا ار كوا ار ا فالور دون ار تي اكس اللي هي موان θ1 او كاري. عافاكم غير ما تلفوش، يعني ما تخربقوش ما بين θ1 ولا θ1 او كاري ولا θ2، يعني ما تقولوش هذا الشيء بزاف صعيب، لا راه في الريداكسيون راه ساهل. في عفوا اكس بلاصه في دو تي غادي نديرو اكس ياك، بلاصه يعني هنا تنشوف شويه بلس سينيس x à la puissance 3 sur 1 plus x à la puissance 2 fois l'arc tangente de quoi θ2 x à la puissance 3. هنا x à la puissance x بوحدو، يعني ها هي. مزيان. هنا دابا خصنا قال لك ليكزيستونس، ما قالكش لونيسيتي. ادمين سوليسيون جلوبال، يعني غير ليكزيستونس بلا انه واش كاين ليكزيستونس ولا لا. ليكزيستونس اش من تيوريم كتعطينا ليكزيستونس ديال السوليسيون؟ هي تيوريم دو بيانو. بيانو كتقول لك une fois تكون if continue alors problème de gauche ولا l'équation différentielle admet au moins une solution maximale ou la solution. C'est simple. مزيان. On a f est une fonction continue راه باينه بلا انها continue. simple. sinus continue 1 sur x au carré continue, la tangente continue sur r plus croix r. Alors d'après
le théorème de Peano, l'équation différentielle admet وهذه هي l'équation différentielle هذه هي l'équation différentielle ياك اي l'équation différentielle بحال عارف هو شنو هي l'équation différentielle واخا مثلا ما درتيش ليها هذه l'équation différentielle admet au moins une solution par exemple هو مثلا 0 تي ايطوال في ياك لانه علاش درنا عاوتاني 0 تي ايطوال ما درناش تي ايطوال ان ديس ايطوال و تي على بويسونس ايطوال مثلا هنا قال لك يا بلس يعني غير غنخدمو غير في لابارتي بوزيتيف دابا خصنا نمونطريو كو montrons que quoi montrons que t étoile égale à plus l'infini ياك solution ها هو راه بيناه نبينو دابا بجلوبال سوا واحد الكا ان كومباكت نفس لا ريداكسيون ديال لي زيكزارسيس بريسيدون كومباكت دو R plus on a f de tx égale à la valeur absolue du moins θ1 au carré x plus sinus ديال x à la puissance 3 sur 1 plus x à la puissance 2 fois l'arc tangente de quoi θ2 x cube مزيان خصنا نلقاو شي حاجه مضروبه في لا فالور ابسولي دو كوا دو x plus واحد لا كونستانت c2 c1 x لا فالور ابسولي دو x plus c2 هذه راه انفيريور ايكال موان θ1 au carré x plus sinus ديال x à la puissance 3 هذا راه بوزيتيف يعني بلا ما نديرو لا فالور ابسولي فوا l'arc tangente θ2 x à la puissance 3 ياك هذه راه انفيريور θ1 au carré فوا لا فالور ابسولي x هذه نقولوا inférieur égal à combien x à la puissance quoi x à la puissance 3 لانه عندنا هذا عاوتاني sinus ديال x on va l'appeler inférieur égal à sinus de x مزيان يعني راه غادي نقولوا x à la puissance 3 sur 1 plus x à la puissance 2 ou l'arc tangente x يعني inférieur à pi sur 2 ياك يعني l'arc tangente ديال هادشي inférieur à pi sur 2 مزيان inférieur θ1 au carré fois la valeur absolue de x plus هذه راه هي x au carré fois x وهذه و 1 sur يعني عندك اسيدي 1 sur 1 plus x au carré راه inférieur à 1 sur x au carré باينه يعني x au carré fois pi sur 2 inférieur égal à θ1 au carré fois la valeur absolue de x هذه راه غتمشي لينا مع x au carré مع x au carré غتبقى لينا plus pi sur 2 fois x اللي هي θ1 au carré plus pi sur 2 fois la valeur absolue de x plus 0 هذه راه هي هاد لو تيرم C1 وهذا راه C2 quel que soit Tx appartient à la compaction fois R. Donc d'après le lemme, donc d'après le lemme du coup la solution de l'équation différentielle est quoi? Est globale, c'est-à-dire quoi? T étoile égale à plus l'infini de V كتنطلق من R plus يعني جو plus l'infini vers R مزيان ها بينا بلانه solution globale R plus V donne l'expression de V de T يعني l'expression de quoi? De V de T باش نلقاو V de T راه simple يعني شي حاجه اللي سهله قلنا quel que soit T appartient à R plus هنا غادي نديرو لا ديريفي ياك ديريفي دي سور اس ديال كوا اكسبونونسيال شوف غادي نديرو موان ياك وغادي نديرو هنا اس هنا كنديرو ا موان اس ا في دو اس ولكن هنا ا
شنو هي هنا موان تيتا 1 او كاري موان تيتا 1 او كاري اللي هي دي سور دي اس اكسبونونسيال اس تيتا 1 او كاري. مزيان كنتمنى تفهموها. فوا كوا فوا في دو اس. مزيان. من بعد اش غنديرو لا ديريفي اف فوا جي اللي هي اف بريم فوا جي بلس جي بريم فوا اف اللي هي اي تيتا 1 au carré في exponentielle s تيتا 1 هي فوا في دو اس بلس لا ديريفي ديال هذه هي exponentielle s تيتا 1 au carré في بريم دو اس. غادي نعملو باكسبونونسيال تيتا 1 au carré. غير الله يجازيكم بخير ما تلفوش لانه كاين لانديس وكاين لا بويسونس سامبل ولكن يقدر مثلا تنساو شي حاجه. مزيان exponentielle اس تيتا 1 au carré غيبقى لينا تيتا 1 au carré في دو اس بلس في بريم دو اس ايغال نفس الحوايج ديال لي زيكزارسيس بريسيدون. ما كاينش شي اختلاف. الاختلاف كيكون غير في هذا الشيء اللي عطانا هنا في لي كومبوزونط. بلس في دو تي نعوضوها في دو شنو هي موان تيتا 1 او كاري في دو اس بلس كوا سينوس ديال كوا في دو في على بويسونس 3 دو اس 1 بلس في على بويسونس 2 دو اس فوا لارك طونجونت دو تيتا 2 في كوا في على بويسونس 3 دو اس. مزيان. هادي غادي تمشي لينا ها هي هادي غتمشي كتبقى لينا اكسبونونسيال اس تيتا 1 او كاري ياك فوا سينوس ديال في دو اس على بويسونس 3 1 بلس عفوا 2 دو اس l'arc tangente de θ2 v de s à la puissance 3. هذه راه هي دي سور دي اس اكسبونسيال اس تيتا 1 au carré v de s. هذا شنو غادي نديرو الاخوان؟ انتغرال 1 بليكو لانتغرال دو 0 à t دي سور دي اس اكسبونسيال اس تيتا 1 au carré v de s ds égale à l'intégrale de 0 à t exponentielle s θ1 au carré sinus dial v à la puissance 3 de s 1 sur v à la puissance 2 de s l'arc tangente de θ2 v à la puissance 3 de s ds. مزيان. l'intégrale de la dérivée هو ما بين معقوفات هو هادشي اللي كاين في الداخل ديال لا ديريفي 1 بلي كو exponentielle s θ1 au carré v de s 0 à t est égal à l'intégrale كامل exponentielle s θ1 au carré fois sinus v à la puissance 3 de s 1 plus v à la puissance 2 de s fois l'arc tangente θ2 v à la puissance 3 de s ds. هذه كتعطينا exponentielle t θ1 au carré v de t plus ou moins 0 اللي هي 1 exponentielle 0 هي 1 v0 v de 0 est égal à l'intégrale 0 à t exponentielle s θ1 au carré sinus de v3 de s sur 1 v de 2s l'arc tangente θ2 v3 de s ds. مزيان. هذه غادي نديوها هنا شنو هي v de 0 هي 1 v0 هي 1 غادي نديوها لهذا الطرف هي exponentielle θ1 au carré v de t est égal à 1. مزيان غادي دير هنا يعني بلس v de 0 هي 1 plus l'intégrale 0 à t exponentielle s θ1 au carré sinus de v à la puissance 3 de s 1 plus v à la puissance 2 de s l'arc tangente de quoi θ2 v à la puissance 3 de s ds. هذه غادي نديوها لهاد الطرف implique que v de t égale exponentielle moins t θ1 au carré plus 0 à t هذه عاوتاني غادي ندخلها لهنا يعني exponentielle moins t θ1 au carré fois exponentielle نديرو étape par étape sinus ديال v à la puissance 3 de s sur 1 plus v à la puissance 2 de s fois l'intégrale ولا l'arc tangente عفوا de θ2 v à la puissance 3 de s ds. يعني خصنا ورقة أخرى. من بعد الخوت شنو غادي نديرو
غادي نديرو implique que v de t en général est égal à exponentielle moins θ t θ1 au carré plus l'intégrale de 0 à t exponentielle t moins s ياك moins اولا شنو غادي نديرو هنا moins θ moins s θ1 au carré ياك راه باينه moins t ها هي في θ1 au carré moins avec moins plus مزيان sinus v à la puissance 3 de s sur 1 plus quoi v au carré de s fois la tangente de θ2 v à la puissance 3 de s ds. إذن هذا هو I de t en fonction d'exponentielle moins θ أو لا moins t θ1 au carré. ها هي exponentielle moins θ1 au carré fois t بحال مزيان. يعني هذه هي لا فونكسيون في de t en fonction. ننتقلوا دابا للإيتاب لو ديرني إيتاب هي قال لك ensuite utiliser trouvons مثلا trouver ou la trouvons la majoration une majoration par exemple une majoration exponentiellement c'est l'exponentielle de v de t une majoration. La valeur absolue de v de t ها هو غادي نديرو انفيرو وغادي نطبقو لو ليم دو غرانول. في الاخر خصنا نستنتجو بلي انه زيرو هو زيرو لو بوين ديكيليبر يعني البوين ديكيليبر اكسبونسيمون ستابل ونلقاو هاد لا كونديسيون. الا لقينا هاد لا كونديسيون يعني راه لا ريبونس ديالنا فري. مزيان قلنا كاين كلشي هو تي ابارتيان ار بلس هادي راه لنا بلا ما نعاودوها لانه كثيره شويه. غادي نديرو اوتوماتيك ديريكتومون لا فالور ابسولي دو في دو تي égale à la valeur absolue d'exponentielle moins t θ1 au carré plus l'intégrale de 0 à t exponentielle moins t moins s θ1 au carré fois sinus dial v à la puissance 3 de s sur 1 plus v au carré de s fois l'arc tangente de θ2 v à la puissance 3 de s ds. هادشي راه فيه غير اللي كتبها ما راه سامبل والله الا ساهل ماشي شي حاجه اللي صعيبه. مزيان هذا راه انفيريور كل سميتو نقسموه اكسبونسيال موان θ1 au carré t fois θ1 au carré plus l'intégrale de 0 exponentielle moins t s θ1 au carré sinus v à la puissance 3 de s sur هذا راه positif 1 au carré de s fois l'arc tangente θ2 v à la puissance 3 de s ds. inférieur هذا راه بوزيتيف اكسبونسيال موان θ1 au carré plus l'intégrale de 0 à t هذا راه بوزيتيف هو وغادي نقسمو ياك هي اكسبونسيال موان t θ1 au carré فوا اكسبونسيال موان اولا s θ1 au carré موان فيك موان ها هو موان فيك بلس ها هي موان فيك موان بلس θ1 au carré ياك. هادي غادي نماجوريها ب 1 sur v au carré ياك. هنا غادي نماجوريوه ب v au carré de s هادي غادي نماجوريوها بار 1 ياك. علاش غادي نقول لكم علاش هادي غادي نماجوريوها بار ماشي بيس سور 2 لا. شوف باش نلقاو هاد لا كونديسيون يعني θ1 au carré راه عندنا هنا عطا الله لي θ1 au carré خصنا θ2 ما كايناش هنا يعني ما خصناش نماجوريو بهاد في على بيسونس 3 لا نماجوريو ب 1 وغادي نجيو لارك طونجونت خصنا نخرجوا هذا الشيء اللي كاين هنا لانه عندك اسيدي لارك طونجونت دو اكس و فالور ابسولي انفيريور لا فالور ابسولي دو اكس داكشي اللي كاين في الداخل نفس الشيء هنا يعني هذا الشيء كامل اون فالور ابسولي غادي نماجوريو بهذا الشيء اللي كاين في الداخل. مزيان ما غاديش باش نستخرجوا هذا تيتا 2 اللي كاينه هنا انفيريور لا فالور ابسولي ديال هذا الشيء كامل تيتا 2 فوا في على بيسونس 3 دو اس دي اس. مزيان غادي نخرجوا هذه من الانتيغرال اكسبونسيال موان تي تيتا 1 او كاري بلس اكسبونسيال موان تي تيتا 1 او كاري فوا الانتيغرال ديال تي اكسبونسيال اس تيتا 1 او كاري
غادي نفرقوا كل واحد غادي نعطيوه سميتو ديالو تيتا 2 اون فالور ابسولي، لانه علاش درنا فالور ابسولي؟ تيتا 2 ابارتين ا ار فوا في 2 هادي في ياك في على بويسونس 3 دو اس دي اس، هادي غادي نجيبوها لهنا امبليكو اكس الا جبنا هادي غتولي تي تيتا 1 او كاري فوا في دو تي انفيريور 1 غادي يبقى لنا 1 بلس 1 حتى هنا 1 0 تي تيتا 2 غادي نخرج اولا غادي نديروها هنا تيتا 2 فوا اكسبونونسيال اس تيتا 1 au carré هنا في au carré de s fois la norme de v de s sur v de s au carré de s. هذه غادي تمشي لينا، هذه غادي نخرجوها امبليكو اكسبونونسيال تي تيتا 1 au carré v de t inférieur à 1 plus la اولا نخرجوها تيتا 2 l'intégrale 0 à t exponentielle s تيتا 1 au carré fois la norme de v de s دي s. كما كتلاحظوا هنا عندنا هذه وهذه ميم فونكسيون ياك، دونك غادي نطبقوا ليم دو غرانوال اللي قال لنا في لا كيسيونيت، يعني عطاك شنو غتطبق، واصلا هذيك اللي غتطبق واخا ما قالهاش لك. ليم دو غرانوال امبليكو هاد لا فونكسيون اكسبونونسيال تي تيتا 1 او كاري في دو تي انفيريور ا 1 كخوا اكسبونونسيال تيتا 2 فوا تي موان 0، حيت هنا ما كاينش شي فونكسيون اخرى هنا، داكشي اللي كاين هنا هو اللي كاين هنا، يعني تي موان 0 اللي هي تي كالكو سوا تي سوبيريور ايكال 0. هادي غادي نجيبوها لهنا امبليكو في دو تي انفيريور ا اكسبونونسيال تيتا 1 تيتا 2 فوا تي اكسبونونسيال موان تي تيتا 1 او كاري كالكو سوا تي سوبيريور ايكال 0 ياك. امبليكو يعني في دو تي انفيريور اكسبونونسيال موان نكتبوها على شكل لا ديفينيسيون ديال اكسبونونسيالمون ستابل، يعني خص نديرو موان هنا، يعني تيتا 1 او كاري موان هنا فيه بلس، يعني خص نديرو ليه موان ديالو افيك لا فالور ابسولي فوا تي. الا نشرتي هاد العجب ولا هاد الشيء راه غادي يعطيك هاد الشيء اللي كان اللي قبل ياك، موان تيتا 1 او كاري موان تيتا 1 او كاري فوا تي موان فيك موان بلس لا فالور ابسولي دو تيتا 2 فوا تي كالكو سوا تي سوبيريور على 0. يعني هنا غادي نديرو اون بوز تي ياك، اون بوز مثلا اولا امبليك مازال في دو تي موان 0 انفيريور 1 كخوا اكسبونونسيال موان تيتا 1 او كاري موان لا فالور ابسولو تيتا 2 فوا تي كالكو سوا تي سوبيريور على 0. هادي راه سامبل، غادي نكملوها هنا اون بوز واحد الاوميغا اللي كتكون في لا ديفينيسيون ديال الاكسبونونسيالمون ستابل. اوميغا هي تيتا 1 او كاري موان لا فالور ابسولو دو تيتا 2 ياك. سي امتى كتكون هاد الاكس ايطوال ولا هاد زيرو، يعني هادي اكس ايطوال البوان ديكيليبر كتكون بوان ديكيليبر الا كانت اوميغا، يعني بحال الا قلتي اكس ايطوال ايكالا 0 اي بوان ديكيليبر اكسبونون اي بوان ديكيليبر exponentiellement stable si اوميغا بوزيتيف، وهذه راه كتعطينا بلي انه تيتا 1 او كاري موان تيتا 2 اللي هي تيتا 1 او كاري سوبيريور ستريكتومون تيتا 2 اللي هي تيتا 1 او كاري سوبيريور ستريكتومون تيتا 2، يعني راه الريبونس ديالنا فري. اذا هادشي اللي كان الاخوان، كنتمنى لكم التوفيق ان شاء الله، ونتلاقاو في فيديو جديد.